الناس فرحونا، المنتخب فرحنا، فرحونا فرحونا فرحونا. كانت ناقصنا الفرحة سنين سنين. فرحونا، عوضونا على كاس افريقيا اللي فاتوا، عوضونا على كاس عالم روسيا، كاس عالم امريكا، كاس عالم فرنسا. الحمد لله، هذا الجيل ديال وليد الركراكي حيكتب في التاريخ وجيل ذهبي، وان شاء الله الصعود الدور الثاني، حين حطينا نص خطوة الدور الثاني. بس المقابلة الجاية vamos، ديما مغرب و bien joué وليد الركراكي، الله يحفظه، الله يعطيه الصحه، لقى تشكيله مناسبه، وان شاء الله الدور الثاني ان شاء الله. ديما مغرب، فرحونا الله يفرحهم. اليوم ها كيفاش شتي الماتش اليوم؟ الماتش صراحة روعة، والأداء كان صراحة قتالي ورجولي. تنهنئ الفريق الوطني وبالخصوص وليد الركراكي اللي قرا المباراة قراءة تكتيكية 100%. إن شاء الله التأهل في المباراة القادمة بنتيجة عريضة على كندا، حنا والسعودية إن شاء الله، وشكرا للجمهور المغربي كامل. صراحة الله الا فرحونا الوليدات، وصراحة ما خيبوش الظن ديال هذا الجمهور اللي جا و déplaça من المغرب صراحه. تحيا المغرب، تحيا من فلسطين، تحيا المغرب من فلسطين. وإن شاء الله عقبال الماتش ديال كندا باش نزيدوا نفرحوا اكثر، وتحياتي للمغاربة كاملين، طنجه الكويره. تحيا العالم العربي، تحيا المغرب، تحيا المغرب من فلسطين، تحيا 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 المغرب من فلسطين. الماتش اليوم؟ الماتش احسن ماتش تاع الماتش، vraiment ماتش احسن ماتش، تحيه. اليوم كيفاش شتي الاداء؟ صافي صافي، دوزنا دوزنا داك لمن ربحنا، هذا هو المهم. وسهلا. كيف شفت؟ ألف مبروك لجماهير المغرب، هذا المنتخب العربي اللي دائما بيشرفنا، واحنا جاي من السعودية وكلنا قلب وقالب مع المغرب. مبروك مبروك للسعوديه، ندعم المغرب، وباذن الله كلنا نتاهل دوري 16 باذن الله. مبروك. فيديوهات جناح تيفي، تابوناو معنا في قناة يوتيوب وفعلوا الجرس.